مرحبا بكم مشاهدينا في عدد جديد من برنامجكم شواطئ الشمس، واللي راح تكون عندنا حلقة جديدة في لابلاج لي زاندالوز. يلا معنا. مشاهدينا في القصرة تاع هذا اليوم راه حاضرة معنا عائلة من مستغالم اللي نرحبوا بهم. مرحبا بكم. الله يسلمك. واش راكي مدام سافا؟ والله الحمد لله لاباس بخير يسلمك. واش راكي متزوجة اليوم؟ والله الحمد لله تزوجنا. استاذ عجبنا الحال، البحر كالم، حبطنا باش نايضة الصباح، نايضة الصباح مقابلة الشمس والبحر. وحب الحال شباب، قلنا نحبطوا اليوم البحر نجوزوها لا جورني لهنايا. مدام كيفاش خيرتي لا بلاج لي زاندالوس؟ وكاين بزاف لي بلاج في مستغانم. عجبنا الحال لي زاندالوز ما فين نجو ليها، كنا نعاودوا لا بلاج شابه وكالم، سي بوغ سا عاودنا رجعنا ليها. اسكو راكي مريزافيه ولا راكي ما جا هكذا برك ومن بعد تروحي؟ لا مريزافي. صافا سي ميو لاكاي مليحه. فوالا الحمد لله صافا تري بيان. ولا سيكوريتي بيان؟ سيكوريتي تري بيان. ما تخيروا لا بلاج بريفي على لا بلاج تاع الناس هكذا يجيو لها كاع؟ لا لا بلاج ما فين نجو ليها، تعجبنا بزاف، كل عام نجو ليها. احكي لي مدام كيفاش توجدوا نتوما كي تروحوا لا بلاج في مستغانم؟ في مستغانم نوضوا صباح يعني توجدوا الماكله هكذا؟ نوجدوا ماكلتنا مع لي زونفون كامل، باش دائما ندير لهم ماكلتهم، هي باش نجوزو ديك لا جورني كامل في لابلاج. بصح طونك لهنايا حاجه اخرى، يعني ماكله. شريو الماكله زعما؟ لا هنا ما نشوش ماكله، يعني مريزيرفين ماكله من عندهم، نجوزو لا جورني لهنا ونروحو نفطرو في الغاز. السلام عليكم مدام. السلام. واش راكي من وين؟ حنا من مليانه. من مليانه ما جانا لي زاندالوس. مليانه جينا لي زاندالوس باسكو حنا كل عام نجو لهنا نتوليك كل عام. واش عجبك في هاد لا بلاج هادي؟ انا تعجب سورتو لا بلاج ماشي غامقه، باسكو لي زونفون حنا جا ولادنا باش يعوموا مرتاحين هنا في هاد لا بلاج. فوالا مرتاحين وبروبر، ميم لا بلاج بروبر. مدام تقدر تحكي لي واش هي العادات تاعكم كل ما يجي الصيف؟ ما يجي الصيف بون حنا الصيف لي فاكونس ساكري، لازم عندنا 10 جور لازم نجوزوها، سوا بهران سوا مستغانم. اسونسيال نخرجوا الصيف نخرجوا، ميم ولا ما جيناش بهران عندنا مستغانم. ديما تختاروا غير لي زاندالوز ولا كاين دي بلاج واحد اخرين تروحوا لهم؟ كاين رحنا بليزيور بلاج، بصح عجبتنا وهران. كيما واش لي بلاج اللي رحتوا لهم؟ رحنا عنابه، رحنا بني صاف، بني صاف تاع شابه، رحنا عنابه، فكريني مستغانم، صابلات، ولهنا وبون تاع لا جورني اللي قراب لينا تي بازا شرشاله كعرف هذوك في لا جورني الاولى للدار. مادام تخدمي ولا ربات بيت؟ لا نخدم. تخدمي الماجوريتي اللي يخدموا دائما يخرجوا يديروا لي سورتي. اسكو ديري لي سورتي مع صحاباتك هكذا تروحوا لي بلاج هكا تخموا كيف هكذا على حال بلاج؟ زعما اونتر كوليغ؟ نو انا نخرج اونتر فامي، جامي خرجت اونتر كوليغ، انا نخرجوا دائما هكا اون فامي. مادام حبيت نسقسيك واش هي العادات تاعكم في المستغانم؟ عادات تاع باغ اكزومبل مستغانم مشهورة عندها لي بلاج بزاف، مبينهم لا بلاج سالامون اللي معروفة تما. فوالا سالامون صابلات، يعني فيها الناس بزاف مدام. فيها بزاف من كل بلاد ويجوا ليها مشهورة، ولا بلاج شابة بزاف، الكالم فيها سيكوريتي، يجوا ليها بزاف الناس. بالنسبه نظافه الشواطئ مليحه شويه تما؟ نظافه الشابه يعني منقيه كيما هكذا، يعني نقيه بزاف، وسورتو اللي فيها بزاف سيكوريتي، اللي يحبوها على جال سيكوريتي. يجيو عندكم لا فامي من تما من برا من ولايات واحد اخرين يجيو عندكم للصالون؟ من غيليسان، من شلف، من تنس، باختو يجوا ليها مشهوره، يعني مشهوره كي تقول لهم سلام صابلات يعرفوها، تبع لي بوس من كل بلاد يجوا ليها.
ليترونجي يجيو عندكم ليترونجي فوالا يجيو ليها تو لي زيميغري الله الله كل صيف يجيو عندكم كل صيف يجوا ليها. لا بلاج شابه ولا بلاج شابه يحبوها الناس ويجوا ليها. تقدر تحكي لي كيفاش السياحه في مستغانم، كيفاش دايره مستغانم في الصيف؟ في الصيف هي احكي لي من الصباح كيفاش تنوض وفي الليل كيفاش كاين سهرات كاين سهرات والسياحه فيها شابه يعني الناس يجوا لها من كل بلاد يجوا لها من كل بلاد لا جورني كامله وين تروح يعني تقدر تعيش في مستغانم ومستغانم بلاد شابه. كيفاش تحكي لي على الناس تما كيفاش دايرين الناس ملاح يعني الناس ملاح وظراف جونتي يعني يحبوا البراني و تقدر تقول لهم يعني اللي يجي لهم يرحبوا به يسلمك. اهلا مرحبا بك. الله يسلمك. واش راك عمتي اليوم؟ شوية مازال هذا وين هبطنا. ما تعرفيش تعومي وقيله؟ أنا أعرف نعوم برك ما يخلونيش ماما بابا نروح بعدي شويه ولا لا؟ بعد بصح هما يقولوا لي عاودي ولي. تقراي؟ نقرا. واش راكي واصله؟ تخوازيام اني. زمان اسمها تقراي مليح هذا جابوك للبحر هنا. واش تقولي للمشاهدين؟ نقول لهم يعطيكم الصحة نقول لهم باللي اللي حاب يجي الوهران لي زاندالوس حبي نورمال يجي باسكو كشغلت نقية شابة كشغلت فيها لا سيكوريتي شو مليح ترقد وانت مهني شغل تعوم وانت مهني نورمال شابة اللي حاب يجي نشجعه يجي. انت واش تقول للمشاهدين؟ نقول لهم ارواحوا لهذا الشاطئ في لي زاندالوس ونشجعكم باش تجوا. وكاينين اللي يجوا من مختلف الولايات ويجوا من خارج. مادام تقدري تقولي لنا اخر كلمه للمشاهدين تاعنا واش تقولي لهم؟ نقول لهم باللي مرحبا بهم في لي زاندالوس وكي يجوا لهنا ما يندموش باللي يجوزوا لي فاكونس تاعهم وان شاء الله كل واحد يجوزها بصحة ولتنا ان شاء الله. مرحبا بهمش المستغانم ومرحبا بهم في مستغانم مرحبا بهم في كل وقت مستغانم شابة ان شاء الله يجوزوا يامات ملاح وكاع المشاهدين والناس كامل ومرحبا بهم في الجزائر كامل. واش عجبك اليوم؟ عجبني زعما التجمع نلعبوا منا وكاع. واش عمت ولا ما عمتش؟ عمت. تبعد ولا لا؟ واه ماشي غنبقى بعيد. واش تقول للمشاهدين؟ صح فطوركم وانت واش تقول للمشاهدين؟ صح فطوركم قولوا ارواحوا ان شاء الله لي زاندالوس. لا بلاص لي زاندالوس شابه ماشي عامقه. وانت واش تقول؟ قول لهم صحة فطوركم كل عام وانتم بخير. روحوا لابلاص تاع لي زاندالوس كلوا فيلا وعوموا. خلاص يروحوا كم بكم انت واش تقول للمشاهدين؟ انا نقول لهم روحوا لابلاج وعوموا وصحة بلونزاشكم.
كما راكم تشوفوا هاد الاوساخ ما لازمش نرموها في الشواطئ تاعنا باسكو راح يتلوثوا ماشي حاجه مليحه. ومام لي فامي كيجيو لهنا ما يشوفوش هاد القاذورات. راه كاين هناك سله المهملات، راه كاين لي بوبال بزاف حاشاكم، لازم نرموها في لا بوبال سبيسيال تاعها. يلا معنا. فوالا هنا لازم نرموها وما تخليوش الوسخ في الشواطئ تاعنا، ولازم نحافظوا على البيئه تاعنا. Le tourisme en Algérie, c'est un large débat qu'on on n'en finit pas. Donc, pour développer le tourisme, il faut que les gens soient éduqués. Le civisme. Le civisme, de plus en plus, il se fait rare en Algérie, malheureusement. Il faudrait que les gens soient... Ils font d'abord leur religion. كل شيء بدا من la religion. Donc qui nous fait déjà la religion تاعنا تهضر على النظافة. D'accord. النظافة c'est le point suprême. Donc كيفاش بلاد تطور le tourisme il بين قوسين ماشي نظيفة. Je m'excuse الآخر. Enfin ces infrastructures et tout. وباش تكون كاينة هاد النظافة الأولى لازم تعاودوا لي الأخلاق. قلت لك زعما نولوا الجوهر تاع فوالا وي الاخلاق. دونك كاين يقول لك نو لي الجيريان واحد تحطوه هنايا باغ اكزومبل يسون فو يدير كلي ماشي بلادو ولا مي لو ميم الجيريان ولا لو ميم انديفيدو اوم اي فام تحطهم في نيمبورت كيل بيي يتربوا ويدخلوا في ان مول بارفي. داكور. دونك هنا كي واحد زعما يتسائل يقول كال لا شوز كي في كو dans un système on se comporte ainsi et dans l'autre il y a une métaphore زعما واحد يعود presque un modèle puisqu'يضربوا بين المثل même ailleurs في n'importe quel مجال. انا الاولى اللي نقولها il faudrait que الواحد ما يتبعني ما يشوفش باغ اكزومبل الجوفرنمون ولا قال انا ماهيش عجبتني هنا دونك ما على باليش. انت سي انت الانسان المخلوق والخالق والطبيعه. دونك il faut avoir vraiment être digne d'être un être humain complet ومتوازن سورتو. داكور. دونك الاولى يعني الانسان كيفاش نقول يروح بالمبدا باللي هذه سا مابارتيان با سي الطبيعه تاع ربي سبحانه. دونك انا جيت استعملت افون تو سا لوي ابارتيان جو ني با انا لا سالير ولا جي يوتيليزي ان اندروا لازم نعرف لي كونسيكونس تاع كون نخليه ماشي نظيف كيفاش على البيئه كيفاش على الناس كيفاش ناذي بالك دوطخ جون بالك شي با كاين دي مالادي ترانسميسيبل نخلو شي با دي شوز جوتي ولا مع تو سكي بوليسيون ديجا اللي راه في لونيفير اون بلوس. دونك هذه كامل كي يكون كاين وعي من هذا الباب نولي للاخلاق افون تو سيستيم بوليتيك نيمبورت كل حاجه تجي سهله كل حاجه من بعد الون ديكول تجي وحدها تجي يعني في كي الحنفيه اللي تسيل وتخليها تمشي. داكور. دونك هذه هي انا جو بونس كو لو توريزم الاولى يلزم الاخلاق والنظافه تاع الشعب هذاك بور ان بو اتيري لي جون. فوالا بور لي زاتيري. دونك انت واحد كي تروح تسيبو باغ اكزومبل ماشي مربي ماشي هادي كيفاش تجي ميم سي الى ان باراديس يعني لا ناتور لا غاتي. داكور. مي لونتوراج يا ريان كي اتير هادو لي جون. داكور. هذه هي. دونك انا جو بونس كون الواحد يراجع نفسه كل واحد en tant que créature ماشي en tant que وراني عايش ولا créature et créateur beaucoup de choses vont changer وهذاك في كاع لي سيكتور يعني ماشي نزيدو في كل مجال. هذه يعني غير ان بوتيت يعني اون بوتيت اناليز في لقطه معينه ماشي وهذه تعممها كاين في مجال باغ اكزومبل لا سونتي في مجال لونفيرونمون كاين في مجال التوريزم مجال بالك اللي يكون كلش بنادم يفو كيل سو ايغيزي كيفاش نقولوا شت كي تنجر واحد هكا وحده شاكي ان ترافاي كلي ان ترافاي اوتونوم كل واحد يدير وحده هكا بور ايفونتويلمون كامل نطلعوا يعني المستوى جو بونس à mon avis يعني باسكو لا غير يا دو بوتونسيال سي مالوغو باسكو كي تشوف ان الجيريان ولا تحط ماشي با انا بصفه عامه كاينه يعني une certaine matière grise ou كاين un potentiel surtout même fait de la jeunesse les gens il y a une volonté de vouloir changer les choses certainement et كاينه هذيك la volonté mais qui sont figés كي واحد راه شتكي واحد تيميد ما يقدرش نورمال وشنو الحاجه اللي خير منك بين انت وبالك ان اوكسيدونتال علاه سي لا ميم شوز واحد il a été créé de la même façon cerveau corps il y a une volonté والاخر ما عندوش والاخر كسروه والاخر عايش نورمال
السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام صحيح. لاباس؟ كيفاش راكم جو الصيف؟ الصيف هايل كاع ما نساو لي باكونس. لي زوندالوز تبرد. لي زوندالوز تبرد يعني سي ان بون كوان. سي لا بريمير فوا اللي جيت لي زوندالوز يعني سي بروبر. سي سيكوريزي و لي جون سون اكويون و لا بريزون شارج تاع هنا اللي صحاب الكومبلكس يعني بون بريزون شارج. لا بروبريتي هنا المام وين هنا اللي طور تاع البحر هنا وين لو صابل هنا كل صباح ينقوه يبريزيرف يعني لا بروبريتي تاع لا ديفيرونس بين هاد لا بلاج ولي بلاج واحد اخرين شوف بون هاد لا بلاج هادي بريميرمون سيكوريزي بريميرمون دوزيامون لو صابل تاعها رمل إلي بروب رمل ما كاينش الزبل هنا في الاخر سي بروب وداخل لا بلاج ما كاينش لي روشي ما سي لو صابل اللي داخل دونك غير نقول سي اون بيسين البحر تاعها سي اون بيسين يعني اسمها ولي جون كل واحد في حدو سي يا با بوكو دو ما كاينش الهمج ما كاينش يعني سي. في رايك الحاج واش خص السياحه تاعنا في الجزائر واش خصها؟ واش خص واش نقول لك واش نقدروا كحلول باش نقدوا السياحه تاعنا الجزائريه يعني ميم ميتر اون فالور ستادير حنا اللي لازم نمدوا قيمه لبلاصه هذيك دوك كانت بلاصه نخلوها نقيه ونستحفظوا عليها نخموا لواحد اخر اللي يجي قالت كيما هذا العام جوزنا نخموا العام الجاي كانت دونك ولا لقيت حاجه في بلاصتها ما ستادير تخليها كيما كانت وبور بريزيرفي يعني جو بونس باللي بلادنا لو كان حنا نستحفظوا عليها سي انكور سي ماتر بوكو بليس اون فالور دونك لونتروتيان تاع لي لوكو باغ اكزومبل هنا الكومبلكس بور بريزيرفي عندك لونتروتيان تاع لي لوكو الخدامين هنايا هم كل صباح ينقوا كل صباح دونك كل عام يصبغوا دونك هادو كاع داخلين في هذا لا بون بريزون شارج تاع لو سيت بالذات. حنا نشوفوا الناس هكذا نشوفوا هاد العمال اللي ينحيوا وينقوا الشواطئ ومنا بصح كاين واحد العباد يرميوا الوسخ واش تنصحهم؟ دوك يرمي الوسخ هذه داخله في التربيه دونك كيما ينقي في دارو ينقي باب دارو لا دوك انا نرمي حاجه ولا اخر يرمي ولا اخر نبقاو في الزبل نبقاو توجور بصح شوف بارابور على العوام اللي فاتوا لا بريز دو كونسيونس تاع هاد لا بريزيرفاسيون تاع لونفيرونمون لا بريز دو كونسيونس جو بونس كالي 80% الناس بدات تعرف بدات لي جون هادو اليوم جايين يتعلموا علينا باسكو دوك الطفل ولا شافني انا نرمي الزبل هو قاعد يولي يرمي دونك حنا نمدوا ليكزومبل بيرميم اون طون كو بارون اون طون كو غروند بيرسون حنا نمدوا ليكزومبل باش الدراري الصغار هادو يتبعونا وراني نشوف باللي بارابور على العوام اللي فاتوا لي جون سا كومونس ا سو ديفلوبي كو سو سوا سور لونفيرونمون ولا فور لا سيكوريتي ولا دوك ما كاش سرقه باغ اكزومبل ما كاش فهمت الناس بدات ولا شي يخاف على روحه كيما قلت ولا ما يخافش ولا يرقد دون كونفيونس الناس ترقد دي فوا التواقي محلولين في الليل دوك خلاص الناس بدات جو بونس بدات تسقم الحاله سي لا جينيراسيون اللي جايه وزيد كاع انتم يتعلموا على برا هم يشوفوا الانترنت هم يشوفوا فرنسا هم يشوفوا والناس كاع راهي تستحفظ على البيئه على وهذه بزاف راهي انتم الرول تاعكم الصحافه لعبت دور كبير في هذا تلعب لو تلعب دور كبير في هذا لا بريزون شارج تاع الاخر وبور لو ديفلوبمون انتم الاساس انتم الصح باسكو لو ميساج انتم تعقبوه ولا دخلتوا في الميساج في راسه باللي لازم يكون هكذا ولا يكون هكذا سي خلاص شوف باللي خاصنا لازم يكون شويه مراقبه على الشواطئ هكذا باش ما يرميوش دوك الانسان دوك واحد يفهم كل واحد لو دوغري تاعو تاع الفهامه كان يقولك سيريا يقولك نرمي هكذاك دوك شوف خد انا الجي يرمي هنا الزبل لو كان يروح ليترونجي يتسقم كاين مراقبه تما كاين مراقبه يحس بريميرمون هو بدات هو في بالو لازم يتسقم كي يدير في بالو لازم يتسقم خلاص يتسقم دونك بوركوا با يديرها لهنا يخرج من دارو الصباح الساشي تاع الزبل يرميه في لابوبال داخل ما يرميش برا يلقى حاجه سي با سا يسقمها جو فوا با بوركوا حنا نشوف الانسان كيما شغل ورقه بيضاء كيما طابلو تكتب له نيمبورت كوا فهمت كيفاش تكتب حاجه مليحه يقعد تكتب حاجه مش مليحه دونك سي سا دونك كثر سي العقليه تاع الانسان كيفاش تكون والتربيه جايه من عندكم انتم لانفورماسيون اي شوف تلفزيون بزاف راهم يهضروا على لونفيرونمون هذايا سي الموند اونتيي
على الكليما على نشوفوا لي دوكيومونتير. دونك الناس بدات برون كونسيونس توعى باللي يرمي ساشي غدوه يدور عليه الساشي هذاك، يرمي الزبل غدوه يدور عليه الزبل، باسكو يرمي الزبل غدوه يجوه القرلوات للدار، ومن بعد فهمت كيفاش. دونك صاروا لها تلقى الخبز في الارض هكذا يرموا الخبز واش يجيب الفيران يجيب، ومن بعد يدخلوا للدار ما تولي. دونك بروكوا با من الاول ما ينقي روحو. جو بونس الناس تقمت. جو بونس واش تقول للمشاهدين الكرام دوكا، واش تقول لهم؟ يا خويا المشاهدين الكرام واش نقول لهم؟ نقول ماذا بكم تعودوا تجوا، ستادير ولا جيتوا لي زوندالوز. انا لي زوندالوز يعني سي اون بلاج يعني اورون كامل، سي اون فيل يعني مليحه الحق. لي زوندالوز يعني سي رحت لبجايه شفت ورحت منها، رحت كل عام نروح. مي لي زوندالوز سي توب يعني مليح. والناس مسترحبه جو با يعني اون فامي ما تخافش. اونفا سيرتو اون فامي واحد ما يلتها بك، واحد ما يحوس عليك، راك في حدك تقعد كيما تكون فهمت. هذا ما كان ولا نبرد فما واش يحب لهنا. حنا هنا واحد جوج دي باك ماذا بيه يكون مهني، ما يحبش لي بروبليم، ما يحبش المشاكل، ما يحبش هذا. دونك يكون يحس روحه في دارهم. هنا كيما هنا دوك والله حسيت روحي بين هنا والجي كيف صدر نمشي جو سوي اليز، ما عنديش كاع وكن فهمت. وان شاء الله اللي ما يسمعوا فينا يجوا لي زوندالوز. En ce qui concerne le tourisme en Algérie, moi j'attire votre attention sur 3 problèmes essentiels. 1. La tolérance. Il faut que les gens soient tolérants et acceptent le tourisme tel qu'il vient, avec sa tenue, avec sa situation sociale, etc. Le deuxième aspect, c'est l'hygiène. Il faut une propreté au sein de la société, c'est très très attirant. Et le troisième problème, c'est l'éducation. Parce que tous les pays du monde sont beaux. Tous les pays ont de beaux paysages, tous les pays profitent des aspects particuliers du tourisme. Moi, j'en ai visité plusieurs et je vous assure qu'il y a de très très beaux pays à l'échelle de presque tous les continents. Notre pays aussi est très beau, mais si on veut favoriser le tourisme, le problème est social. Il faut être tolérant, accueillir les gens dans un cadre hygiénique et surtout respectueux. Si on arrive à développer et à incruster ça au sein de notre société, à commencer au sein des écoles, au niveau des centres de regroupement. Il faut éduquer les gens pour qu'ils acceptent le tourisme. Si on arrive à ça, on aura beaucoup, croyez-moi, beaucoup de touristes qui vont venir en Algérie. C'est cet aspect qu'il faut développer. مشاهدينا كما شفتوا معنا لا بلاج لي زاندالوز، بحر نظيف بزاف، سواء لا بلاج سواء لو سابل سواء حتى الاحترام تاع الناس. لي جون حابين هنا يطوروا في السياحه تاع الجزائر، علاش ما نشوفوش لي بلاج تاعنا كامل هنا في البلدان؟ نشوفوا لا بلاج تاعنا خير من البلدان واحد اخرين ان شاء الله يا ربي. نعطي ميساج لكامل الجاليه الجزائريه المتواجده في الخارج، سواء لا سويد سواء الالمان سواء لا فرنسا، ماذا بكم تجوزوا الصيف هنايا، عندنا بحر شابين وخير من البلدان واحد اخرين في اوروبا. يلا معنا.